احنا كنتواجدوا في البرلمان المغربي وحضرنا التقديم ديال خطاب ديال السيد ماكرون رئيس الجمهورية الفرنسية. قبل من هذا المجيء ديالو ولا الخطاب ديالو كان وجه رسالة الملك البلاد وعمل تصريح بأنه يساند الطرح ديال المغرب فيما يخص الحكم الذاتي في أقاليمنا الجنوبية تحت السيادة المغربية، وهذا هو المقترح ديال المغرب باش نحلوا بشكل نهائي المشكل المطروح على مستوى الصحراء المغربية. اللي كاين هو أنه اليوم بداية إحقاق حق، لأن فرنسا إلى جانب إسبانيا هما الدولتين المستعمرتين للمغرب، وحنا عشنا معاهم الويلات، والسيد ماكرون تكلم على الجروح والندوب اللي باقيه وانه خصنا نفتحوا صفحه جديده، نبداو صفحه جديده. احنا مستعدين نفتحوا صفحه جديده لاننا عارفين ما ارتكبته فرنسا في حق الشعب المغربي وما عانيناه من في وحدتنا الترابيه، لان فرنسا قسمت حدود بيننا وبين الجزائر باش تخلق بيناتنا وبين الجزائر لا امكانيه باش نتجمعوا باش نتصالحوا باش نبنيو المغرب الكبير اللي هو الحلم ديالنا حنايا. وخدات جهه الشرق المغربي وضماتها للخريطه الجزائريه لانها كانت كتحلم تبقى في الجزائر. فيما يخص اقاليمنا الجنوبيه، حنا كان عندنا جيش تحرير المغربي وكان مستعد في 58 باش يحرر اقاليمنا الجنوبيه، ولكن فرنسا تواطأت مع اسبانيا في اتفاقيه ديال ايكوفيون وتم حل جيش التحرير وبقينا حنايا نعاني وخلقوا لنا هذاك الكيان الوهمي. ربما كانت اخطاء ديال الدوله المغربيه اكيد، ولكن الشباب الصحراوي اللي ناضوا اسس البوليزاريو هذا شباب مغربي صحراوي، دماؤنا دماؤه، وهذا شباب مغربي. ما كانش خاصنا لن نعتوه بالمرتزق، كان خاصنا نبداو معاه النقاش ونحلوا القضيه مغربيا، ولكن دخلت انظمه ليبيا في واحد الوقت ومن بعد غادي تراجع، وكذلك النظام الجزائري اللي احنا ما فهمناش. دماؤنا اختلطت في حرب التحرير، ولكن من بعد كنشوفوا ان النظام الجزائري يكن لنا العداء الكبير. علاش؟ وبغى عكسنا في القضيه الوطنيه، لانه ما قدرش يبني تنميه في الجزائر، ما قدرش ينصف الشعب الجزائري الذي قدم تضحيات الجسام في الحرب ديال التحرير اللي ماشي غير 1.5 مليون ديال الشهداء، راه كاين البعض كيتكلموا على 5 مليون ديال الناس اللي ماتت، قتلت قتلا من طرف المستعمر. وحنا وقفنا بالسلاح وبالرجال وبالنساء ودماءنا أريقت من أجل الجزائر. وكان الوعد مع الحكومة ديال مع جبهة التحرير اللي كان فيها بن بلة انذاك غير يخرجوا فرنسا ونستقلوا وغادي نحلوا المشاكل. من بعد غادي يجي النظام العسكري ويعمل انقلاب على بن بلة وغايقول لك ما عمر الصحراء ما غادي تاخذوها. ولكن حنا الحق يعلى ولا يعلى عليه رغم كل الضغوطات. اللي ما كناش فهمناه بكري هو انه العالم كله كيتكلم لغه المصالح، واخا حقنا حتى حد ما غيعطيه ليك الا ما كنتيش قادر تدافع عليه، ولا ما كنتيش نتايا بلادك كتبنيها بالديمقراطيه بحقوق الانسان بالحريات وكتدافع عليها وتتقوي راسك بالجبهه الداخليه ديالك كتكون قويه باش كيمكن الناس يسمعوك، باش ملي كتمشي للمنتدى الدولي ما كتصيفش فاسدين، كتصيفط الناس اللي هما عارفين التاريخ وعارفين القانون الدولي ويتقنون اللغات كيمشيو، ماشي تصيفط حنا كيتساراو خرجوا علينا. انا ملي مشيت لبعض الدول كنلقاو ما عندهم حتى خبر على التاريخ ديال الصحراء ولا على الحقوق ديالنا والمشروعيه والشرعيه ديالنا في استكمال وحدتنا الترابيه. احنا خصنا نكتبوا الكتب ونترجموهم جميع اللغات، بالاسبانيه بالانجليزيه الى ما غير ذلك، ماشي نبقاو غير كنتفرجوا ونتسناو شي لوبي علفناه بكاع الغزال غادي ينصفنا. ما كاينش غير ينصفنا من غير غادي نصفوا حنا راسنا. واليوم انا تنظن بان هذه محطه تاريخيه مهمه وسيكون لها ما بعدها، لأن فرنسا دولة دائمة العضوية في مجلس الأمن، هذه مزيانة. ثم فرنسا هي الشريك الاقتصادي المغربي الأول، الثلث ديال الاستثمارات اللي كدار في المغرب كديرها فرنسا. بالفعل كاين خلق ديال فرص شغل، ولكن فرنسا كتستافد، يد عاملة رخيصة، دي زانجينيور ديالنا أكفاء كيخدموا، ماشي غير هي كتفوضر علينا. ولهذا كل ما أتمناه أن هذا المستقبل يكون متوازن جدا، انه بغينا المستثمرين يجيو ولكن بغينا المغرب يستافد، بغينا المغاربه يستافدوا، وماشي داك الكاين بمكيالين. ماشي كيف قالوا هما حنا عندنا مشكل ديال الهجره غير نظاميه
اش غادي نديروا؟ اللي قال انا مغربي صيفطوه لنا، ماشي بهذه الطريقه، ولا انهم يعولوا على المغرب يكون هو الدركي ديال اوروبا ويسدوا علينا الحدود. منذ ان كانت البشريه على وجه الارض والامكانيه ديال التنقل هذا حق من حقوق الانسان، ما يمكنش يسدوا علينا الطريق وياخذوا لنا غير لي زانجينيور، ياخذوا لنا لي غراند زيكول، ياخذوا لنا الاطباء ديالنا ونتعاونوا. ولا خويا حنا ماشي غير النهب، سالات ذاك الفلسفه ديال النهب وديال السلب. حنا بغينا اليوم تكون اتفاقيات ديال شراكه، تنقل لنا هنا التكنولوجيا، هذا الانتقال الثقي للمغرب خطا فيه خطوات، نكملوه ونتعاونوا مزيان. البحث العلمي نتعاونوا في مجال واحد العدد ديال الامور، في مجال التكوينات كامله، ولكن يكون تعاون متوازن يضع قطيعه تامه مع التعامل السابق اللي كان فيه استعلاء وكان فيه فرنسا اولا ثم نشوفوا ولا بقات شي حاجه المغرب. لا، حنا دابا بغينا المغرب يستافد. فرنسا حتى هي اليوم راها كتعيش واحد الرده غير مسبوقه، خصوصا بعد كان الحرب ديال اوكرانيا، حيث انه اللوبي الامبريالي الصهيوني منعها باش تبقى تجيب الطاقه من روسيا. لا هي ولا الدول الاوروبيه راه عارفين واحد الانتكاسه اليوم لا تتصور، لانه ما بقاوش كيجيبوا الطاقه بثمن رخيص، ولو كيجيبوها من امريكا غاليه بزاف. ولهذا فرنسا مصلحتها باش تنفتح كيف قالت علينا، وعلى انه ربما فرنسا غتبعد منا شويه، تخلينا نبنيو المغرب الكبير، لان ما كانتش باغياه يتبنى، وان فرنسا شافت ان افريقيا تنهض وراه بدات. راه شفنا قالت لك حنا كنا في مالي كندافعوا، لا كنتوا مقابلين شغلكم ومصالحكم. حتى جات قوه اخرى حيدات هذيك القوه العسكريه الفرنسيه، وغادي نكتشفوا بان حتى الجزائر كانت كتسرق الغاز والبترول المالي. وكيفاش داير هذا الشيء؟ انت باغي تكون يعني قيادي في افريقيا وكتحلم تكون انت الدوله القائده وانت كدير هذا التعامل. وكيف ما كان الحال حنا ولاد اليوم وخص يبقى الامان، وحنا ما تنعيشوش غير على الجروح ديال الماضي. حنا اليوم خصنا ناخذوا الدرس ونقويو نفوسنا، ندافعوا على بلادنا وسيادتها وحدتها الترابيه، واللي بغى يعمل معنا شراكه خصنا نكونوا رابحين فيها، وهذا هو اللي كاين.